يمضي الإنسان في هذه الحياة عجولا، نبدأ كالأطفال، نلهو ونعبث لا نبالي بمن حولنا، ثم نصبح شبانا ذو طموحات وأحلام عالية، نبالي بأنفسنا فقط، إلى أن يصل بنا العمر إلى أرذل العمر، شيخا كبيرا هزيل الجسم، نحيل العظام، حدودب ظهره، يشعر بالوحدة، يشعر بثقله على الآخرين. لماذا عندما نكبر ينعزل عنا الآخرين، ينظرون إلينا بنظرات الشفقة؟ نعم، هذا حال كبار السن، لا نهجرهم، لا تلهينا الدنيا عنهم، إنهم في أمس الحاجة لنا. أيها الطفل، ستكبر يوما ما، وأيها الشاب، لا تغرنك الحياة فالعمر محدود السنين. رفقا دعونا نحادثهم، نستانس بحديثهم. جدي، جدتي، أمي، أبي، سامحونا على التقصير، سامحونا على تقصيرنا تجاهكم، فوالله إننا نحبكم. رسالة إلى أمي. ماما، يا أول كلمة قلتها، يا جنة الدنيا إلى التي تحت قدميها الجنان. راح تكبر بيوم ويتغير العالم من حولك، والكل يتخلى عنك إلا أمك. الأم هي الحب الثابت والحقيقة اللي ما راح تتغير، وحدها الأم اللي تتقبلك زي ما أنت، فكن لها كل شيء. يا أعظم امرأة في الكون، كل امرأة حنونة، ولكن ليس كل امرأة هي أمي. أمي الإنسانة الوحيدة اللي تسمع همي وتعلم بحزني. اللهم أرزق أمي عمرا فوق عمرها، اللهم قلب أمي لا يضر ولا يضام. أمي كم أهواها أشتاق لرؤياها. أمي بصحة جيدة، من هو العالم لكي أحزن من أجلي. علمتني الحياة لكل شيء بديل إلا أمي. رؤية أمي وهي تكبر بهذا السن تخيفني. كيف يمكن للتجاعيد أن تجرؤ على اقتحام وجهها الحلو بهذا الشكل المر؟ حافظوا على أمهاتكم، حافظوا على هذه النعمة، لأن هناك من ذاق مرارة فقدان الأم. اسألوهم كيف هي أحوالهم بعد فراق أمهاتهم. حافظوا على أمهاتكم.